La question 1 fait à calculer U1, U2 et U3. هادشي راه ساهل صافي. U2 U3 هادشي راه صافي ولا شي حاجه اللي بديهيه كما قلتي. قال لك montrons par récurrence que شوفي معنا ناس الماء. montrons que بلا ما نكتبوا ديك par récurrence montrons que pour tout n appartenant à n un مالها supérieur strictement à 3. لا باقيش الا كان strictement تردوها او ايغال ولا كانت او ايغال تردوها strictement ما عندكمش الحق صافي. نديرو نخدموا بهاد النجيمات نخدموا بهاد النجيمات باش ما باقيش نتلف نحسب شحال غندير من النجمه فوالا pour لا ما كاين suppose pour petit n égale à 0 هذا اللي عندي هنا on a نديرها هكا نكتبها هكا بالضبط بهاد لا فاصون on a u0 égale 7 sur 2 donc وعاد نحل السطر donc u0 هاد u0 مالو كبر من 3 صافي واضحه كبر من 3 alors la relation مالها est vraie pour petit n égale à 0 بلا ما باقيش تشري est vrai وصافي la relation n'est pas vraie elle est vraie seulement pour n égale à 0 صافي اي الله يعطيك الصحه بالضبط صافي une fois تنجي لهاد ليطاب هنا soit petit n appartient à n on suppose داكشي اللي بغينا نبينو اش بغينا نبينو un كبر من 3 on suppose un supérieur strictement à 3 montrons que un plus 1 supérieur strictement à 3 ما نكتبش هنا un plus 1 ما عنديش الحق صافي دونك شحال من نجمه هنايا دونك جوج النجمات الاولين تيكونوا ساهلين فيهم الصيغات محسوبين وديما تيتعاودوا ما عمرهم تيتبدلوا ها لا ديفيرونس فين كاينه هنا تنجي النجمه الثالثه تنشد un plus 1 هذا موان هاد 3 صافي طريقه اخرى تنشد هاد 3 تنقلب لها اشاره ها هي وما نخلطش هاد n plus 1 مع موان 3 باش ما نتلفش الحساب un plus 1 moins 3 égale un plus 1 عندي في التمرين شحال 1 sur 3 un plus 2 صافي 1 sur 3 un plus 2 moins 3 هادو كالكولاتريس صافي بعد عطينا هي 1 sur 3 un moins 1 1 sur 3 un moins 1 اش ندير هنايا قلنا دائما تنعمل بلو نومبر اللي مضروب عندي في un صافي 1 sur 3 facteur un moins 1 fois 3 sur 1 نولف هاكا calculatrice 1 sur 3 facteur un moins 1 moins 3 pardon moins 3 une fois تنعمل تنمشي تنبدا بلا supposition تنقول on a supposé que صافي باش نبدا لي زامبليكاسيون ها هي نجمه اخرى شحال دابا عندنا نجمه 4 صافي on a supposé هما راهي 3 on a supposé que غير هو نمشيو هكا ماشي مشكل on a supposé اش اش تبدا تنبدا on a supposé داكشي اللي قلت فيه on suppose فاش كنا في لو بريزون قلنا on suppose ملي بغينا نرجعوا داكشي اللي فات نقولوا on a supposé باسي كومبوزي الله يعطيك الصحه صافي صافي un supérieur strictement à 3 وتم اونكادري هادشي اللي اونتر بارونتيز هو الاول لا امبليك ليغاليتي فاش نحسب هذا موان هذا يعني un moins 3 فوالا un moins 3 supérieur strictement à 0 اش بقى لي نضرب في 1 sur 3 صافي 1 sur 3 فاكتور un moins 3 هذا بوزيتيف فوا بوزيتيف تيعطينا لا اش بغينا نقلبوا هذا 1 sur 3 بوزيتيف تيبقى نفس الترتيب ما نديرش او ايغال عندكم اشني 1 sur 3 فاكتور un moins 3 plus 1 moins 3 نقدر ديريكتومون كاع الا بغيت نزرب ندير هنايا un plus 1 كبر من 3 ديريكت صافي كاع نعاودو نعرفو حنايا صافي مزيان d'après le principe de récurrence quel que soit n appartient à n un supérieur strictement à 3 la question 3 اش تقول شوف هنا شوف هنا شوف هنا la question 3 اش تقول لك démontrer que شوف démontrer prouver montrer حنا بالنسبه لنا كلشي بحال بحال صافي بنا لا مونوتوني
هما قال لك انها ديكرواسونت دونك ملي تيقول لك بغاو هذاك كرواسونت دونك خصنا نلقاو يو ان بلس ان موان يو ان كيفاش خصها تكون صغر من الزيرو صغر من الزيرو ماشي مينوري خصنا نلقاو يو ان بلس ان موان يو ان صغر من اش من الزيرو ديريكت دونك اش غادي ندير سوا ان appartient à grand N ونحسب un plus 1 moins un شوفوا هنايا un plus 1 قلنا هي شحال هي 1 sur 3 un plus 2 moins un صافي قلنا نجيب 1 sur 3 un نجيب حداها un plus 2 ونختزل هاد الجوج هادو باش 1 sur 3 moins 1 صافي هيا نعاود نبين لكم عاوتاني منين جات 1 sur 3 moins 1 fois un صافي هنا راه عملت ب un في الحقيقه صافي بانت لنا 1 sur 3 moins 1 في الكالكولاتريس هي moins 2 sur 3 un plus 2 مزيان عاوتاني بلا ميم فاصون اون فوا تنوصل لهاد الكتبه تنعمل باش لو نومبر اللي مضروب في ان moins 2 sur 3 facteur un plus 2 fois 3 sur moins 2 تنضرب في هذا مقلوب صافي كالكولاتريس عاوتاني moins 2 sur 3 un moins 3 اشنا هو هادشي اللي حسبت un plus 1 moins un صافي هنايا خصني نعاود نأطر هاد لا كونتيتي اللي عملت باش بغيت نأطرها بلا كيسيون ديال لا ريكورونس اش عندنا في لا كيسيون ديال لا ريكورونس اش بينا فيها ان كبر من 3 صافي بينا ان ان كبر من 3 ما تنقول هنا لا اون لا سوبوزي لا ولا داكشي راه صافي بينا اون لا هي اون ان supérieur strictement à 3 وتنبقى غادي بلي زامبليكاسيون صافي un moins 3 supérieur strictement à 0 implique وتنضرب في moins 2 sur 3 تنضرب في moins 2 sur 3 moins 2 sur 3 c'est un nombre qui est négatif كان عندنا كبر من الزيرو اش يولي انتهى بالخصوص صغر من الزيرو صافي اشنا هي هاد لا كونتيتي فوالا اشنا هي هاد لا كونتيتي moins 2 sur 3 facteur un moins 3 هي un plus 1 moins un ها هي دونك هي un plus 1 moins un صغر من الزيرو alors un c'est une suite alors un est une suite décroissante. Ça fait la question 4 قال لك déduire que un est convergente. هاي عندنا décroissante déjà بينا بنكتب on a un décroissante ماشي ماجوري décroissante إلا كانت décroissante اش هي لا كونديسيون خصها خاصها est minorée par h ضروري إلا كانت décroissante نقولوا minorée par 3 مين تجيبها من لا كيسيون ديال لا ريكورونس est minorée par 3 donc elle est convergente هاد لا كيسيون تحطوها على نص نقطه المود ديال الضحك صافي